سامحني. تفضل. عليك. تفضل. علاش نعرف وين تحب توصل على الجواب تاعك. كلنا متوسمين الخير ومن الناس اللي عاونته وبرشا جمعيات معناتها اصدقائي عاوناه في الجلسة الانتخابيه، لكن السيد هذا بصراحة خيب امال كل التونسيين. بالنسبة لي انا كي تشوف نتائج شنو كلكم ضد وديع الجريء؟ لا، وديع الجريء انا مش ضده، اعماله ضده. شنو اللي عمل له باش نوليو معاه نحن؟ شيء ما عمل الكورة يا سي رضا. هاك ترى الجلسة العامة الاخرانية انا قلت، برشا ناس تقول لي اخويا ما يحبش مبلبس ما يحبش يغير، قلت خلينا نقعدوا محترمين، ما كلمنا حد، لا فوتيت ولا طلعت ورقة خضراء ولا بيضاء، لكن حاجة بركة تغششت عليها كريتني حتى في التصاور. معناتها كي تكلم سي وديع الجري، كي سي البارودي حب يتكلم قال له تو نعيط لك ال sécurité. وشكون ال sécurité؟ ال sécurité كالطباخ نتاعو اللي عطية l'offre نتاع ال réceptionات اللي يعمل فيهم في الجامعه، الجاتوات الكل، l'escorte نتاعو رئيس الكاتب العام تاع الجامعه. هل يعقل بعد رضا كريم ودراك والهيبة وهيبة الجامعه، شنو كاتب عام يهبط في دين رئيس الجمعية؟ ايش دخلك انت برشا بلاصتك يا ولدي؟ معقول هكا كاتب عام؟ معناتها مبين لك المستوى تاع كاتب عام. كان ما نعرفش انا في بالي كان في ال bureau d'ordre يخدم ولا اصبح كاتب عام، كيفاش تحب تنتظر منه؟ انا لا باش نحكي لك طرفه، راني مخي راسي وجعني. انا بحذايا رئيس جمعية نتاع قاعدين يحكيوا، عرفني اللي انا من الناس مثلا المعارضين، ما نحبش سياسته وما نحبش الخدمة اللي يخدم فيها، خاطر نعرفها خدمة نتاع تكمبين ولا يجري على المنصب اكثر من اللي يجري على مصلحة الجمعيات وتطوير كره القدم التونسيه. هذا كل خليه اخر حاجه. رئيس جمعية قال لي سي العربي، قال لي وديع الجري بركها الكره. قلت له مش بركها، هبطها البير جمله. قلت له الرئيس الجمعية قال لي إيه والله ما يجيش هكا وما يجيش. في الجلسة العامة بعيد عليا خمسة كراسي، هز الورقة الخضراء ويغني صامدون. تيش تحكي انت بالله؟ غني صامدون يا ودي، كان يسب في وديع الجري. فهمتش انا ولا ما فهمت شيء بصراحه. فما ناس وين الجمعية دي؟ رئيس جمعية بير مشارقه. كيفاش انت تجي تبيت 110 ولا 120 واحد في المرادي وتعطيهم بونوات نتاع كيما نقولوا فيها نتاع شيخه ليلة كاملة بيت شيخ؟ كيفاش تحبوا من غدوه ما ينتخبلكش انت يا ودي زي وكي؟ انت مش معقول. وكما قال لك على حساب شكون هذاك تجي تبيت 100 ولا 120؟ انا بيدي كان بيتهم ونقول لهم صوتوا لي تو صوتوا لي. راهي الناس توا خايفه، الناس خايفه. فما اداه يخدم بها السلاح نتاعو هو الحكام. السي رضا خليني نكمل قص اللي هو سي محمد الدبابي عبارة سي وديع. كلامك تحمل مسؤولية اللي قاعد تخرج. انا قلت نهار 15 ماي وقلت لهم من نهار 15 ماي l'interview في راديو معين، جبت لهم بالاشخاص وقلت لهم راهو المنظومة ذي فاز، المنظومة ذي فيها رئيس جمعية وسميته كريم الهاني، راهو كارثة على وجه الارض، راهو الدنيا قلبها بالبيع والشراء. او تكلم انطق على روحه هكا توا دار راهو يا خويا كان هو خايف. هو دار واعترف انه كان ينتمي الى منظومة فساد. اي. لكن اعترف طيلة 3 و4 سنين يحكي على اساس انه كان ينتمي لهذه يا خويا قال انا كلمني في التليفون قال لي عندي فوق 50 ورقه. توا apparemment كان اخويا عندكش ورقة ما ثبتش اللي فيها اسمك مدها لي انا تو انا نهزها حاكم تحقيق، تو انا نبحث في بلاصتك. هو المفروض النيابة تطالبه. ما معقول هكا. فما سياسة قوية برشا عند السيد وديع الجري. السيد وديع الجري على مصلحته الخاصة يتحالف مع الشيطان، ينجم باش يصنع يقعد في المنصب اللي هو فيه. راهي هذه حاجة من القوة نتاعو. انا بالنسبة لي انا الشيء اللي صار وفهمكم حاجه، الاوراق الخضر كان تجبدوا التصويره نتاع كاميرا ولا نتاع واحد تلقاهم ما يفوتش 80 85 واحد هز ورقة خضراء، خاطر انا نعرف 1000 جمعيات التزموا بالصمت. مناش خايفين يا خويا؟ خايف يا خويا يقول لك يبعث لي طيحني. وقت اللي هي محمد انا نحكي لك انا حاجه، محمد الدبابي سامحني، كان مفروض تكون في خلوه، راهي عملية ديمقراطيه. والله لا، والله لو كانت في خلوه الى يفوتوا ال 107، ما هما 207 ما ينجمش. 207 ربحوا 205. اي قال 205. انا ما صوتش يا رسول الله، كيفاش 205؟ شكون هما؟ انا ما صوتش، ما قعدتش الجمله، ما صوتش. لا لا، انا ريت ناس لا علاقة لها بالجمعيه ومهزه الورقة الخضراء. لا، منتظر راهو النتيجة اليوم. الاعلام الوطني من سوء الحظ انه منخرط هو بيده في اللعبه، ويكفي انك تشوف لا بعض الاطراف تشوف في الاعلام الوطني انه مجموعة من الاسماء المحيطة به وهي تحضر له في الاستراتيجية نتاع العمل. فما سامحني هذا تسويق. فما اعلاميين ممكن ينجم يقص عليها البث. انا نعرف مثال علينا فيه يقص البث عليهم ما يعديوش الماتشوات، يعيطوا له يعملوا له interview. هما جايين الدار. ويا سامحني، اي ما مش خالصين، فما مش خالصين، ما همش خالصين. سامحني يا عرب، فما عملية تبييض معروفة كما موجودة على مستوى سياسي تو موجودة على مستوى رياضي. وانا من هذا المنبر أؤكد أن كل من يساهم في مثل هذه العمليات لا ينتمي ولا يمت بصلة. للقطاع الاعلامي الرياضي، لانه الاعلام الرياضي حتى في سنوات الجمر هو الوحيد كان يتكلم وكان ينصر في الحقائق. اما اليوم ومن بينهم علي الخميلي ورمزي جباري، خلينا نقول وكنا والحمد لله، وفما برشا وسيم الربعاوي، وفما برشا اسماء اخرى. لكن وديع الجري عنده قوة كبيرة باش يروض برشا ناس، يروضها ويردها في صفة، باش نبداو واضحين. إيه، لا، راهو خلف حقيقة. فمك. والحاجة الثانية بالله سامحني، حتى نحكي على حكاية الجمعيات. علاش قلت لك برشا جمعيات خايفة وبرشا جمعيات ناس معناتها واحد يقول لك تو وديع الجري مثلا في الرابطة الثالثة يعطي فينا في 12 مليون وفرحان برشا، قال لك زاد مش يعطيها من جيبه. خلف فمك، كمل فلوسك كلام. أنت، إيه، فلوسك حبيت أنت، نفهم، فلوسك حبيت نفهم الجمعيات. يا ودي كي يعطينا 15 مليون ماهوش يكنتر وقاعد يجيب ويعطينا، يا ودي فلوس الدولة ذي، دي فلوس الجامعة. لو كان جات الجامعة حاسقه الامور وتاخذ في المستشارين صحاح وتاخذ في فلوس التلفزة كاملة على الداير مليم، ناخذوا 30 مليون في ال Ligue 3 والرابطه الجهوية ياخذوا 10 ملايين مش 4 ملايين بالضبط. بالتحليل. تعطيكم ولا شنو لا؟ يعطي فيهم الرابطة الجهوية؟ vignette كي تحسبها كل تعمل 600,000. يا ولدي ما تخافوش، راهو ما يقص الراس كان ربي سبحانه. هذا كيف هذا ال matériel بالنسبة لي انا، المقاول عنده ممكن التراكس احسن حاجة ولا كل اقوى حاجة في ال chantier باش يخدم بها ال matériel تاعو. ال matériel تاع وديع الجري هو محمد دبابي، قولوا نحيه ولا ما ينجم ينحيه. بالنسبة لي انا راهو قاعد يستغل في فلوس الجامعة وفلوس الوزارة وفلوس الواحد باش يروض بهم الجمعيات الصغار. راهو ما تخافوش، راهو يعطينا اللي يجي بعده يعطينا واللي يجي بعد بعده يعطينا بالصفة عليا. هذيك فلوس الدولة ناخذوها وناخذوا ال double نتاعها. وامني كان جاي رئيس جامعه نظيف نظيف، نعرف شو نقولها، انسان يجينا ربي يعطينا من عنده رئيس جامعه نظيف، والله في عود ناخذوا 15 في ال Ligue 3 ناخذوا 30، وكل جماعة ال division 4 هذاكم ياخذوا على الاقل 10 ملايين، ياخذوا في 4 ملايين ويعطي في vignette. يا عربي. العام الاول بعد ما شد سامحني يا عطاهم عربي. tenue ات بلاش. سامحني يا بعد عربي. كمل، قلت له اعطيني حقي في منحه الطلوع، ما حكاش معايا، قال لي لا ما نعطيش. قلت له عملناه ولا حطيت للناس كي طلعوا؟ قال لي ما نعطيش. قلت له على كيفك تسير في الجامعة؟ قال لي على كيف. معناتها انت وليت امير مؤمنين، ما عادش وليت. اعطيه واخبرها في الجلسة هي بيتها، اعطي 5 هكا، اعطي 5000 دينار للمكنين خاطر نقلناه في الجنوب، وانا ما يعطينيش. علاش ما يعطينيش؟ علاش ما يعطيش الناس اللي طلعت؟ شو نقلوا؟ اي قلت له انا، قلت له ما عادش الجامعة، انت امير المؤمنين يلزمك حاجب ويلزمك. بالله من سامحني منذ اتعس رئيس جامعه ل 2050. هاي سيدي تسامحني نسالك سؤال، كاسبر زيك ترى ودي راجل عنده زهايمر، هذاك entraîneur تاع équipe nationale، الناس نهارين نسمع فيها خايفة من عطينا الرقم القياسي نحن في خايفه. اسمع، الناس نسمع فيها خايفة من موريتانيا، تدي موريتانيا ذي بالبوس نربحوها. تدي جمعية يا رسول الله، معقول توا كان موريتانيا ولا 20 entraîneur تاع équipe nationale تبدل الا حاتم الميساوي ما تبدلش. لا ما يتبدلش، داخل في الخطة الاعلامية، داخل في المنظومة الاعلامية. شنو هو سي رمزي؟ شنو هو؟ هذا كان التجميل ولا البروباغندا. الراجل هذاك باش يهز لنا كاس العالم، علاش ما نحاش؟ يجي نهار. اذا ظل يسخن العربي سناقري.